السلام عليكم. عليكم السلام، أهلا وسهلا. النهاردة هنتكلم عن واحد مش كتير مننا يعرف عنه أي معلومة، رغم أنه قدم للسينما أفلام كتير، وكمان قدم لها نجوم ساهموا في ازدهار الفن السابع في النص الأول من القرن العشرين. حلقتنا النهاردة عن منتج ومخرج وممثل وكاتب سيناريو، ويعتبر كمان من صانعي النجوم الأوائل في مصر، المخرج توجو مزراحي. خليكم معانا. كانت مدينة اسكندرية في مطلع القرن العشرين واحدة من أكبر وأشهر المدن الكوزموبوليتانية في العالم. يعني إيه مدينة كوزموبوليتانية؟ يعني مدينة بيعيش فيها طوائف وأعراق وديانات كتير جنبا إلى جنب، كله بيتعايش مع بعضه، الجريجي جنب الطلياني، الأتراك جنب الأرمن، السويسري والبلجيكي عايشين مع الفرنساوي في بيت واحد، كل دول عايشين مع المصري صعيدي وبحراوي، مسيحيين بطوائفهم مع يهود بطوائفهم عايشين مع مسلمين في مدينة واحدة، بل في حي واحد. دي كانت مدينة اسكندرية في نهاية القرن ال19 ومطلع القرن ال20، وده خلق حالة فريدة من الاندماج الفكري والانتعاش الثقافي. كانت المخترعات الحديثة في الوقت ده ممكن تنزل اسكندرية قبل ما تنزل القاهرة أو أي مدينة تانية في الشرق الأوسط، زي التلغراف والتليفون والعربية والسينما. في المدينة دي وفي البيئة دي اتولد المخرج توجو مزراحي عام 1901. عيلته كانت من أكبر وأغنى عائلات اسكندرية، يهود من أصل إيطالي استوطنوا مصر بقالهم يجي 30 سنة وبيشتغلوا في تجارة القطن. والده وأعمامه كانوا بيمتلكوا مستودعات جمركية كاملة في ميناء اسكندرية، بالإضافة إلى شركة بتستحوذ على أغلب نشاط بورصة القطن اللي كانت في المنشية. وزي أي واحد عيلته غنية وعندها شركات وممتلكات، بدأ توجو مزراحي حياته موظف في شركة والده بعد ما أتم تعليمه في سن 17 سنة. وبعد 3 سنوات سافر على إيطاليا علشان يتم تعليمه الجامعي. كانت أسرته بتوعده لأنه يرجع يدير أملاكهم. ومن إيطاليا بيسافر مزراحي على فرنسا لاستكمال دراسته، وهناك بيتعرف على بعض مخرجين السينما الفرنسيين واللي بيدعوه لزيارة أحد استوديوهات السينما في باريس. بيتفرج هناك على صناعة فيلم من الألف إلى الياء وبينبهر جدا بالعالم بتاعهم. مش كده وبس، شارك مزراحي ككومبارس في عديد من الأفلام الفرنسية في الوقت ده وعنها، وأهمل دراسة التجارة والاقتصاد واتجه لدراسة السينما. ومع زمايله المخرجين في الاستوديوهات والبلاتوهات كان بيقضي أغلب أيام إقامته في باريس. تعلم مزراحي منهم تقريبا كل كبيرة وصغيرة في صناعة السينما: الإخراج، المونتاج، التصوير، المكياج، الموسيقى التصويرية، وحتى كتابة السيناريو وغيرها من مفردات صناعة السينما. وبعدين اشترى مزراحي كاميرا تصوير حديثة جدا في الوقت ده. بدأ رحلته الشخصية مع صناعة السينما، بدأ يصور ويمنتج بعض الأفلام الوثائقية عن معالم باريس وبعدين معالم روما. تعاقدت معاه الشركة السينمائية العالمية، ودي كانت شركة إنتاج معروفة في باريس، على شراء أفلامه وتسويقها. وبكده حقق توجو مزراحي أول نجاح شخصي ومادي ليه في صناعة السينما. وبعد 8 سنين كاملة قضاها في باريس، رجع توجو مزراحي على بلده اسكندرية وبدأ ينقل الخبرة اللي اتعلمها في مجال صناعة السينما إلى مصر. أخذ قرض كبير من شركة والده واشترى مخازن كبيرة في منطقة باكوس وحولها إلى استوديو كبير. اشترى لها معدات إضاءة وتصوير وصوت وقسمها لغرف للإنتاج وبلاتوهات ومخازن للديكور. ابتدى يستعين بعمال يساعدوه في الشغل لغاية ما اكتمل العمل في استوديو توجو. وظهر أول فيلم روائي طويل اتصور في استوديو توجو، كان اسمه الهاوية، بيتكلم عن أخطار الإدمان وتجارة المخدرات. عرض في دور العرض في اسكندرية لأول مرة في نوفمبر عام 1930. بعد 3 شهور نزل على القاهرة بعد ما غير توجو مزراحي اسمه إلى الكوكايين. قدم نفسه فيه باسم مستعار هو أحمد مشرقي خوفا من عيلته واللي كانت رافضة عمله في مجال السينما. حقق الفيلم نجاح جماهيري ملحوظ لدرجة إن حكمدار العاصمة زي مدير أمن القاهرة دلوقتي أرسل له جواب شكر على صناعة وتقديم فيلم بيعالج قضية اجتماعية كبيرة وهي إدمان المخدرات. وجاب الفيلم إيراد كويس جدا ساعد توجو مزراحي على استكمال مسيرته في صناعة السينما. اللي هناك دي مش رمضان بيه؟ ايوه رمضان بيه. رمضان بيه؟ ايوه. سلم لي عليه. وتعتبر من أهم خطوات صناعة السينما هي صناعة النجم واللي هيجتذب الناس لدخول السينما علشان تتفرج عليه. وفي فيلم الكوكايين قدم توجو مزراحي شخصية شالوم الكوميدية واللي كان ماشي فيها على نمط شخصية تشارلي شابلن المعروفة في السينما الأمريكية.
كان شالوم ممثل سكندري يهودي اسمه ليو أنجل، تعرف بتوجو مزراحي بعد ما رجع من فرنسا وشارك معاه في كتير من الأفلام بعد كده. تميز أداء شالوم بالبساطة الشديدة والسخرية، وكانت شخصيته أول شخصية نمطية عرفتها السينما المصرية في الوقت ده. نجحت الشخصية وعجبت كتير من الجمهور، فأنتج له توجو مزراحي فيلم تاني بعنوان 5001، وكان فيلم كوميدي. وبعدين أنتج له سلسلة أفلام باسمه شالوم الترجمان عام 1935، شالوم الرياضي عام 1937، وبكده يكون شالوم أول ممثل تنزل باسمه أفلام قبل إسماعيل ياسين. وكان آخر أفلامه فيلم العز بهدلة مع أحمد الحداد عام 1938. بتتميز أفلام توجو مزراحي في الوقت ده بكتير من التسامح بين الأديان في مصر في فترة الثلاثينات. معظم الأفلام دي تم تصويرها في استوديوهات مدينة اسكندرية، ظهر فيها الكل بيحترم الكل وبيعيشوا مع بعض في هارمونية قد تكون مش موجودة في الوقت الحاضر، زي ما ظهر في فيلم المندوبان وفيلم الساعة 7. اسمع عم اقول الولا عبده مش عايز يدخل هنا البيت، انت تقول له اذا دخل البيت هنا انا هعرف شغلي معاك انت. لا يا اختي قولي له. ومن النجوم اللي قدمها توجو مزراحي كمان الثنائي فوزي الجزائرلي وبنته إحسان الجزائرلي، واللي كانت بتطلع في دور مراته، واللي ظهروا مع بعض في الفيلم الكوميدي المندوبان عام 1934، واللي حقق نجاح جماهيري كبير لم يتوقعه توجو مزراحي، وده شجعه على إنتاج مزيد من أفلام للثنائي وهم الدكتور فرحات والبحار عام 1935. في الوقت ده كمان بدأ مزراحي ينزل على تترات الأفلام باسمه الحقيقي من غير ما يخاف من عيلته أو غيرها. ومن أكبر النجاحات اللي قدمها توجو مزراحي لما تعاون مع الفنان علي الكسار بعد ما اتجه للسينما، وحققوا مع بعض نجاح كبير. قدم توجو مزراحي وعلي الكسار 9 أفلام بدءا من 100,000 جنيه وغفير الدرك عام 36، والساعة 7 عام 37، التلغراف عام 38، وعثمان وعلي عام 39، وألف ليلة وليلة عام 41، وعلي بابا وال40 حرامي عام 42، ونور الدين والبحارة الثلاثة عام 44. وآخر 3 أفلام استلهم توجو مزراحي قصصهم من التراث الشعبي بعد ما أضاف إليه معالجة سينمائية، وأضاف إليها علي الكسار الحس الكوميدي معتمدا على شخصية واحد سيء الحظ بيقع في كتير من المشاكل. في عام 1939 بينقل توجو مزراحي نشاطه السينمائي للقاهرة، بيشتري استوديو وهبي واللي كان في شارع حسني في الجيزة، بيوسعه ويطوره ويضيف إليه غرف للتحميض والمونتاج والصوت، وكمان يشتري له معدات كتير. بيكون شركة إنتاج سينمائي ويسميها شركة الأفلام المصرية، واللي بيكون عندها استوديوهين، واحد في القاهرة والتاني في اسكندرية، ومعدات بتاعتها وفنيين وممثلين، وده بيخليها واحدة من أكبر شركات الإنتاج السينمائي في العالم في الوقت ده. حق الزوج. إذا كنت فيما مضى ما عرفتيش تحافظي على شرفك، فأنت دلوقتي في ذمة رجل. أيوة رجل. وبتقدم الشركة الجديدة أول أفلامها فيلم ليلة ممطرة، واللي بيقدم فيه توجو مزراحي لأول مرة الفنانة ليلى مراد كوجه جديد للسينما المصرية في بطولة مع يوسف بيه وهبي، ونجح الفيلم نجاح كبير شجع توجو مزراحي على تقديم مزيد من الأفلام للنجمة الصاعدة، فأعاد تقديمها في ليلى بنت مدارس وليلى بنت الريف عام 1941، وليلى عام 1942، ليلى في الظلام عام 1944. وده مهد طريق النجومية لليلى مراد وفتح لها الباب على مصراعيه. انطلقت بعدها الفنانة الكبيرة وقدمت عشرات الأفلام مع مخرجين تانيين. إن شاء الله هنتكلم في حلقة خاصة عن الفنانة ليلى مراد، انتظرونا. وبالنسبة للنجاحات اللي حققها توجو مزراحي في مجال صناعة السينما في الوقت ده، لجأت إليه الجالية اليونانية بالإسكندرية، واللي كانت من أكبر الجاليات في مصر في الوقت ده لإنتاج وإخراج أفلام يونانية يتم عرضها في النوادي والتجمعات الخاصة بيهم. فأنتج توجو مزراحي 4 أفلام ناطقة باللغة اليونانية، واحد منهم أخذ قصة فيلم الدكتور فرحات اللي قدمها فوزي الجزائرلي وغير شوية في المعالجة بتاعتها وقدمها بما يتفق مع الثقافة اليونانية. اتعرضت الأفلام دي في اسكندرية والقاهرة وأتينا بدءا من سنة 1937 لغاية سنة 1945، ولاقت نجاح كبير. أحفظها وأقولها على الناس. وايش اسمك يا راعي؟ اسمي حكيم. علمني يا حكيم. في عام 1945 أنتج المخرج توجو مزراحي فيلم سلامة بطولة سيدة الغناء العربي أم كلثوم مع يحيى شاهين وزوزو نبيل وستيفان روستي وعبد الوارث عصر، واللي قدمت فيه أم كلثوم أغاني ما زالت عايشة لغاية الآن في ذاكرة المشاهد.
بيعد فيلم سلامة أكبر إنتاج قدمته شركة توجو مزراحي في مجال السينما وأشهرها على الإطلاق. بيتكلم عن فترة قديمة في التاريخ في عصر الدولة الأموية. عرض الفيلم لأول مرة في إبريل عام 1945 في سينما استوديو مصر وحقق نجاح جماهيري رائع. وبعد ما ازدادت ثورة توجو مزراحي من صناعة السينما وكبرت شركته في مصر، لجأ إليه بعض مخرجين السينما في الوقت ده لإنتاج بعض الأفلام زي ابن الحداد عام 1944 والفنان العظيم عام 1945 ويد الله عام 1946، وده كان بطولة وإخراج يوسف بيه وهبي. وفيلم شارع محمد علي عام 1944 ومملكة الجمال عام 1946 للمخرج نيازي مصطفى، وفيلم إكسبريس الحب عام 1946 للمخرج حسين فوزي. وبكده بيقدم توجو مزراحي دفعة جامدة للسينما المصرية في بداية عهدها، مش بس بتقديم أفلامه ولكن كمان تقديم أفلام ناجحة لمخرجين تانيين ساهموا في ازدهار الفن السابع في مصر كدولة رائدة في صناعة السينما في الشرق الأوسط. ومع نهاية الحرب العالمية الثانية وازدياد نشاط عصابات الهجناء الصهيونية في فلسطين، بدأ موقف اليهود في مصر يبقى حرج. بدأ أغلبهم يصفي أعماله وتجارته في كل مدن مصر ويخرج منها بحثا عن أي وطن تاني. وزي أي يهودي مصري في الوقت ده تم توجيه أصابع الاتهام إلى توجو مزراحي بدعم الصهيونية، وده شجع المخرج المعروف وقتها على تصفية أعماله وبيع شركاته واستوديوهاته، وهاجر إلى إيطاليا بلد أجداده عام 1948. وهناك بدأ توجو مزراحي من جديد العمل في مجال السينما في إيطاليا مع متابعة مستمرة لنشاط السينما في مصر. ترددت أقوال عن رجوعه مرة تانية واستئنافه للعمل في مجال السينما، لكن ده ما حصلش. وتعرض توجو مزراحي خلال فترة الستينات لبعض المشاكل الصحية اللي منعته من نشاطه في السينما، فانعزل في بيته لغاية وفاته في يونيو عام 1986 بعد ما ترك بصمة من الصعب إنها تنمحي في ذاكرة السينما في كل من مصر واليونان وإيطاليا. يمكن في فترة الخمسينات والستينات ولأسباب سياسية تم طمس كتير من تاريخ توجو مزراحي الفني في مصر، لكن مع مضي الوقت بقى صعب جدا إن الموضوع ده يحصل، لأن توجو مزراحي أخرج بنفسه 36 فيلم، قام بكتابة السيناريو ل 27 فيلم منهم، عمل المونتاج بإيده ل 12 فيلم، شارك بالتمثيل في 4 أفلام، وأنتجت شركته لغيره من المخرجين 5 أفلام. فكان توجو مزراحي على حق واحد من أشهر صناع السينما في النص الأول من القرن العشرين. عاوزين نعرف آرائكم في أفلام المخرج توجو مزراحي، إيه اللي كنت تعرفوا منها قبل ما تشوف الفيديو ده وإيه اللي ما كنتش تعرفه؟ اكتبوا لنا في التعليقات تحت الفيديو أو في حساباتنا على مواقع التواصل الاجتماعي. نتمنى يكون الفيديو اداكم معلومة جديدة. لايك للفيديو لو عجبك، شير لو عجبك قوي يمكن يعجب حد من أصحابك. لو بتشوفنا لأول مرة يا ريت تعمل سبسكرايب للقناة وتفعل خاصية التنبيهات من الجرس علشان تتابع كل فيديوهاتنا، ولو عايز تشوف فيديوهات تانية للقناة استنى الشاشة اللي جاية. شكرا.